كالجدول أو كهفهفات الجداول شعر عشترون، صدى لذاته، لبيئته، لوجدانه القلق، ولآفاق يتطلع إليها. هذه قصائد منتقى من زمن الحب والقهر. زهير الشلبي. ليلى، ليلى قصيدة من زمن الحب والقهر. ليلى، من في بلاد الله نهر دموعه مثلي، ولا هناك من يكفكف لي دموعي. كل بيوتنا أضحت مخلعة، وكل الجراح تسكن في رضيعي. إني شريد حيثما كنت يا ليلى، إني شريد حيثما كنت يا ليلى. قد تمزقنا لأكثر من قطيعي، الآلام في العروق تفاقمت على ألم الصقيعي. الذباب تنهش في الثغاء، والضياع يأذن بالشروع. لم تنج من أوجاعها الشاة قاسية، ولا جاء الحليب إلى الضروع. جذور الزيتون في ليلي تنادت، أنا هنا وأنزف من فروعي. في الأعماق يبكي التراب بحرقة، وكل الحزن يسكن في الربوع. من حن مثلي إلى بيوت النحل لما تميل الشموس إلى الطلوع. من حن مثلي إلى ليلى، من حن مثلي إلى ليلى، لطالما عانت من الخوف والجوع. إنه صراخ صبية تصدع صدرها، إنه صراخ صبية تصدع صدرها، ونور العيون يغرق في الصدوع. تعال يا ابن حارتنا، تعال يا ابن حارتنا لتنهض من هجوعي. إنها ما زالت في أجسامنا قيم، عيونها تلمع كالشموع. تضيع في النفوس خبيثة، والإنسان يسقط كالصريع. ليلى الحبيبة ابنة الحارات، تجمع الأحطاب من برد الشتاء لتدفأ في ضلوعي. ضمه حضنا يبتغي نور الحياة، ضمه حضنا يبتغي نور الحياة. والحبيبة في خشوعي تبطبي على الأكتاف، تبطبي على الأكتاف ما جنت عوالمنا إلا من الألم الفظيع. إنها ليلى، إنها ليلى التي تعشق الحب، إنها ليلى التي تعشق الحب في وطن الجميع.
عاشقون يا ليلى، عاشقون يا ليلى لدفئك في الحنايا، عاشقون يا ليلى لدفئك في الحنايا. يا بلاد النحل في الزهر البديع، ساريات النور تسري في النفوس، ساريات النور تسري في النفوس، ترسل النسمات تنفخ في القلوع. يا تائه الأوجاع ضم ليلى بمحبة، فليلى وحدها على سفن الرجوع، فليلى وحدها على سفن الرجوع، فليلى وحدها على سفن الرجوع.